منى تقريبا فاضية بعد المكان مكان مليان ناس وحركة. يعني احنا جايين قبل الحجاج، شفنا زي عمر اي حاجة في الدنيا كان مكان فاضي وبعدين اتملى بالحجاج. ضيوف الرحمن أدوا الفريضة الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى، واليوم بيتأهبوا للمغادرة. اللهم لك الحمد والشكر. فساعات قليلة إن شاء الله ويرجع المكان فاضي تاني لغاية السنة الجاية لموسم حج 1446 هجرية إن شاء الله. سبحانك يا رب اللي جمع كل الناس في المكان ده في وقت معين وصرفهم عنه في مكان معين، واللي علق قلوب المسلمين بزيارة بيته الحرام، واللي كرم منهم اللي قاموا بأداء فريضة الحج والركن الخامس من أركان الإسلام. نشوفكم على خير إن شاء الله، وربنا يمن على الجميع المشتاقين لزيارة بيته الحرام. وإن شاء الله السنة الجاية تكونوا جميعا من المتواجدين في هذا المكان بفضل الله تعالى. وإلى لقاء آخر في فيديوهات أخرى صورتها في المشاعر المقدسة.